soyez les bienvenus chez Bac Facile. Aujourd'hui avec la deuxième partie de notre cours RC. إذا في هذا الدوزيام بارتي اش غادي غنشوفوا لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال اللي كنا شفنا في لا بريمير بارتي وإلا كفانا في الحالتين يعني غنشوفوا في الحالتين إلا عطاك لا سوليسيون جاهزه بخيت وقال لك فيريفي بان هاد ليكسبريسيون هذا هو اون سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال ولا قال لك عطاك ليكسبريسيون فيها لي كونستانت كي سون انكوني وقال لك ديتيرميني لي زيكسبريسيون ديال هذوك لي كونستانت باش تكون هذه سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال وفي لافان غنشوفوا ان شاء الله ليكسبريسيون ديال لانتونسيتي دي كورون. دونك اون كومونس. اذا ملي سالينا في لا بريمير بارتي لقينا اي سي بليس ار سي ديال اي سي سي دي تي كتساوي او هي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار لا طونسيون اي سي وإلا عوضتي هاد ار سي بالطو لان الطو كتساوي ار سي في الدرس ديال ار سي دونك غادي تلقى هادي اي سي وبلاصه هاد ار سي هادي غتلقى الطو ديال اي سي سير دي تي دونك هادو هما لي زيكواسيون ديفيرونسيال سي لا ميم ايكواسيون ديفيرونسيال غادي صحيحه غير هادي اون فونكسيون دو طو غادي عوضنا الطو بار سي. الان هاد ليكواسيون عندها لا سوليسيون. كيفاش كتكون لا سوليسيون اللي هي لا دوزيام بارتي لا دوزيام غروند بارتي لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال. كاين السؤال اللي كيتعطى فيها يقدر يجي يقول لك فيريفيي يقدر يجي يعطيك لا سوليسيون جاهزه يقول لك فيريفيي كو ici l'été اللي هي او عامل 1 moins exponentielle ناقص t sur taux et solution de l'équation différentielle et solution alors là une solution de l'équation différentielle. دونك كاين هذا الاحتمال هذا كيتعطى بزاف هذا السؤال اللي هو بساطه. دونك اول حاجه كنديروها خصنا نديرو لا ديريفاسيون ديال هذه يعني نديرو الاشتقاق لا ديريفاسيون يعني اون دوا كالكيلي دي لي سي سير دي تي اش غتعطيني خصنا نحسبو دي لي سي سير دي تي اش غتعطيني. دونك كيما شفنا في لانتروداكسيون ديال الالكتريسيتي باش نديريفي هاد لا فورميل هادي كنعتبر هذا سيتي كونستونت اللي هي كا وهذا كله كنعتبروه هو اف ولا فونكسيون اف اللي هي فاريابل اون فونكسيون دي طون وهذا كا سيتي كونستونت لان لي كونستونت راه جمعتهم لكم في كلمه غسلت. دونك كنشوفوا بان او لي كونستونت. اذا كتعرفوا من التحضيري بان لا فورميل ديال كا فوا اف بريم اشنا هي كا سيتي كونستونت كتبقى و لو فاريابل كنديروا ليه لا ديريفاسيون كنشرح لكم دابا بالرموز ديال المنط مزيان. الان هنايا هاد او اللي كونستونت خاصها يا ولدي تبقى. ملي غندخل داخل الاقواس باش نديريفي هذا لا ديريفي ديال واحد بطبيعه الحال هي زيرو خاصنا دابا لا ديريفاسيون ديال اكسبونونسيال ديال ناقص تي على طو. دونك باش نديريفيو اكسبونونسيال ديال ناقص تي على طو باش نديريوها نتوما كتعرفوا انه ملي كيكون عندي اكسبونونسيال ديال شي حاجه بريم فهو خصو يهبط هاد الحاجه تولي بريم فوا ليكسبونونسيال ديال ديك الحاجه كيما هي كوبي كولي. دونك دو لا ميم مانيير اكسبونونسيال ديال ناقص تي على طو بريم ايتيغال غتهبط ليا ناقص تي على طو دونك كتساوي ناقص تي على طو بريم. دابا الله يرحمو هي ناقص تي على طو هي اللي كتمثل ديك الحاجه هي اللي كتمثل هاد الحاجه اللي هنا الفوق ياك فوا ليكسبونونسيال ديال ناقص تي على طو كيما هي يعني فوا هذا كوبي كولي. الان باش يبان لك اش غتعطيك هذه في لا ديريفاسيون غادي نفرقها غتعطيني ناقص واحد على طو مضروبه فوا تي بريم عافاك ركز معايا فوا اكسبونونسيال ديال موان تي سير طو. بغيتكم تفهموا واحد الحاجه مهمه راه في الماط كاين اكس في الفيزيك كاين تي في الماط اش كاين عاود معايا في الماط كاين اكس في الفيزيك كاين تي مزيان. دونك في الماط نورمالمون ا اكس بريم اش كتساوي يا ولدي ا واشي ولا لا يعني كيختفي اكس. في الفيزيك كاين تي فملي كنعطيك انا ا تي بريم غتعطيني ا بمعنى اختفي تي. بنفس الطريقه يا حبيبي ملي غنكتب لك ناقص واحد على طو فوا تي بريم اش غيطرا هاد تي غتختفي غيشيك ليا ناقص واحد على طو دونك غتعطيني موان 1 سير طو مشات
اذا هذه في لا ديريفاسيون ديالها غتعطيني موان ان سير طو باختصار اختفت تي مشات الله يسهل عليها اكسبونونسي ديال ناقص تي سير طو. مزيان هاد الموان اللي كاين هنا دابا حنا كنديرو لا ديريفاسيون ديال هادي الديريفاسيون ديال واحد كتساوي صفر هادي اللي ضبط عليها بالكحل كنديرو لها لا ديريفاسيون عطاتني هذا الخير. تبع معايا كونسونطرا لا ديريفاسيون ديال هادي عطاتني هذا الخير. هذا الخير هذا غتدخل عليه هاد ناقص دونك ناقص مع ناقص غتعطيني زائد. اذا غيولي هنا مضروب 1 سير طو ما بقاش ناقص يعني ناقص مع ناقص تلاقى اكسبونونسي ديال ناقص تي سير طو. مزيان حنا درنا لا ديريفاسيون. من بعد اشنا هي الخطوه المواليه؟ الخطوه المواليه ساهله بطاطا. غادي تجي يا سيدي بلاصه اي سي هادي بلاصه اي سي غتعوض بهذا كله غتعوض بهذا على بلاص ديال اي سي غتعوض ليا بهذا هذا غيتعوض في بلاصه من في بلاصه اي سي وعلى بلاص ديال اي سي على دي تي غتعوض ليا بهذا. دونك هنا remplaçons h ic et d'ic sur dt remplaçons ic et d'ic sur dt par leur expression. دونك اش غيطرا على بلاص ديال اي سي خصني نكتب هذا كله غيكون عندي او عامل واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص تي سير طو بليس طو ها هي ما كاين اللي قاسها اولا حتى لو خديتي هذيك ليس مشكله طو على بلاص ديال دي اي سي على دي تي خصني نكتب هذا غيكون عندي او عامل واحد على طو اكسبونونسيال ديال ناقص تي سير طو. مزيان خصنا نفيريفيو امتى كتكون هذه سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال الا خرجت ليا كتساوي اش غيبقى الطريقه ديال التقدير اللي سهله. مثلا قلت لك واحد ليكواسيون اكس تيغال 3 تيغال 0 قلت لك فيريفي بان 3 ايتين سوليسيون دو سيت ايكواسيون غتقول لي يا استاذ جو في ميتر 3 على بلاص دو اكس دونك 3 ناقص 3 عطاتني 0 دونك 3 ايتين سوليسيون سي بيان. ولكن ملي كنقول لك فيريفي بان 5 ايتين سوليسيون ملي غتحط لي 5 على بلاص دو اكس 5 موان 3 ne donne pas 0 et donne 2. Donc 5 n'est pas une solution. باش تكون هذه solution de l'équation différentielle خصني ملي نعوضها في البلاصه ديال اي سي هو قال لي اي سي كتساوي هذه خصني نعوضها في البلاصه ديال اي سي ونعوض لا ديريفاسيون ديال هاد دي سي على دي تي في هنا وخصني نلقى او. دونك هادشي اللي غنشوفو غنشرو هذا الخير او فوا 1 سي او او فوا موان هذه غتعطيني موان او اكسبونونسيال ناقص تي سير طو. هنا كيبان لي الطو مع الطو غيتختزلوا وغيشط ليها بليس او او فوا 1 هي او اكسبونونسيال ناقص تي سير طو. كتلاحظوا معايا بان هادو ils sont opposés متقابلان اذا ما كندير لهم ديغاج وغادي نلقاو كتساوي او وبالتالي كنقول ليه دونك سي فري هذه ايتين سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال. هذه الطريقه الاولى الا جاب الله عطاك الحل الجاهز عطاك هذا. ولكن كاينه واحد الحاجه اخرى في لا ميم بارتي كتكون فيها شويه ديال الخدمه. اشنا هي ديك الحاجه غنشوفوها الان. هنا دابا كيجي كيقول لك لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال سيكري سو لا فورم لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال سيكري سو لا فورم او لا سيكري تو سامبلومون اي سي لي تي كتساوي ا اكسبونونسيال ناقص ام فوا تي بلس بي. وكيقول لك افيك ا بي اي ام دي كونستونت ا ديتيرميني يعني بحيث ا و بي و ديك ام ثوابت يجب تحديدها ا ديتيرميني. اذا هنا كاين شويه تاع الخدمه بارابور الاولى. البديه هي نفس البديه اننا خصنا نحددو دي لي سي سير دي تي شحال كتساوي خصنا نحددو دي لي سي سير دي تي. دونك قلنا خصنا نحددو دي لي سي سير دي تي. الان الا جيت نديريفي هادي باش من الفورميل غتديريفي هادي تفرج معايا. هذا دابا اش غيتسمى غنسميه اف وهذا بي غنسميها جي. اذا نتوما كتعرفوا من التحضيري بان لا فورميل ديال اف زائد جي بريم هي كتساوي اش كتساوي اف بريم زائد جي بريم. مزيان يعني غنديريفي هادي ونزيد لها لا ديريفي ديال هادي. هي الاولى لا ديريفي ديال هادي سي زيرو لحقاش ديكلارينا بان بي ان كونستونت. في المطرح كتعرفوا الا كانت لا كونستونت بوحدها كابري ايتيغال زيرو
زيرو. وإلا كانت لا كونستونت ك لي أ اون فونكسيون فاريابل بحال هكا ك فوا اف بريم، لا كونستونت كتبقى وكنديريفيو لو فاريابل. مزيان. الآن دابا لا ديريفي ديالها اللي مشات، كيفاش غنديريفيها لي بوحدها؟ هادي بوحدها غتديريفا بلا فورميل ك فوا اف، يعني أنا بغيت نديريفي أ اكسبونونسيال ناقص ام فوا تي، كنعتبر هذا ك وكنعتبر هذه اف، وانتم بالتاكيد قلنا ك فوا اف بريم هي ك كتبقى وكنديريفي لو فاريابل اف بريم. مزيان. الان هاد ا غتبقى، بغينا نديريفيو هادي، اش كيطرا؟ هادي غادي تهبط ناقص ام فوا تي غنديرو ليها بريم مضروبه في اكسبونونسيال ديال ناقص ام فوا تي كوبي كولي. راه الطريقه شرحناها انه ملي كتبغي ديريفي اكسبونونسيال ديال شي حاجه بريم هو ان ديك الحاجه كتهبط لتحت وكدير لها بريم مضروب في اكسبونونسيال ديال ديك الحاجه كيما هي. دو لا ميم مانيير اكسبونونسيال ديال موان ام فوا تي بريم كتعطيني موان ام فوا تي بريم فوا ليكسبونونسيال ديال موان ام فوا تي، وبطبيعه الحال موان ام فوا تي بريم اش غتعطيني؟ غتعطيني موان ام، بمعنى كتختفي تي فوا اكسبونونسيال ناقص ام فوا تي كيما هي انتوشابل، حتى واحد ما قاصها حتى واحد ما خصها ليها خطره. مزيان. اذا دابا هادي فوا اكسبونونسيال ناقص ام فوا تي ها هي لا ديريفاسيون. مزيان. اذا دابا هادي لا ديريفاسيون ديالها كتعطيني هادي، بمعنى يا حبيبي لا ديريفاسيون ديال بي غتعطيني زيرو، الله يسهل عليها. لا ديريفاسيون هادي كتعطيني ناقص ا فوا ام فوا اكسبونونسيال ناقص ام فوا تي. مزيان. الان غادي نديرو نفس الشيء، غادي نمشيو ليكواسيون ديفيرونسييل، غادي نمشيو ليكواسيون ديفيرونسييل وغادي نغوبلاسيو ايسي بهذا على بلاص ديال هادي، غادي خصني نحط هاد اكسبريسيون هادي، غادي خصني نحط ا اكسبونونسيال ناقص ام فوا تي، لانه هو قال لي هي كتساوي ايسي، حتى انا نقول ليه ما كاين غير خاطرك نحطوها هنا مفهوم، وبلاص ديري ايسي على دي تي، فلا بلاص ديال هاد ديري ايسي على دي تي غنعوض باش غنعوض بها. تبقوا معايا تفهموا هادشي بطاطا. دونك سي بيان على بلاص ديال ايسي انا غنكتبها لك، على بلاص ديال ايسي غنكتب ا اكسبونونسيال ديال ناقص ام فوا تي، ديال ناقص ام فوا تي زائد اش؟ زائد بي. ثم سوا خدمتي ب ار سي سوا خدمتي بالطو ماشي مشكل، احنا مثلا نخدمو دابا ار سي. دابا ديري ليسي على دي تي هادي خص تعوض بهادشي اللي خرجيناه، زائد ملي يتلاقى مع ناقص غتولي هنا لو سينمون ا فوا ام اكسبونونسيال ناقص ام فوا تي. الان شنو هو الفرق؟ ديك المره ما كتبتش او، دابا جو فوا اكري او لانه قال لي باش تكون هذه سوليسيون خص تكون هذه سوليسيون، دونك il doit vérifier l'équation دونك il doit donner او. مزيان. اول نصيحه نعطيها لك من وزاره باك فاسيل هي اسيدي هاد بي حولها لهاد الجهه ما تعقلش عليها، الله يحميك الوالدين، هذاك اللي كيبقى بوحدو في ار سي في ار ال فيما عطا الله حولوا ليها الجهه اخرى وما تعقلش عليه. دونك اش غتولي هنا؟ غتولي او موان بي. من بعد اش يكون عندي؟ غيكون عندي واحد لا فاكتوريزاسيون، واحد التعميل ا اكسبونونسيال ناقص ام فوا تي، ها هي ا اكسبونونسيال ناقص ام فوا تي غنعملو بها. ملي غتعمل ب ا اكسبونونسيال ديال موان ام فوا تي اش بقى هنا؟ بقى ان، وهنا اش بقى؟ موان ار فوا سي وبقات ام. مزيان. الله يجازيكم بخير. ردوا معايا البال، هذا واش كونستون ولا فاريابل؟ كونستون. باش عرفنا يا حبيبي علاش؟ لان او كونستونت كاينه في كلمه غسلت، و بي راه مديكلاريه ان ا و بي و ام سو سون دي كونستونت، ايضا هذا كونستون. باش عرفنا كونستون واحد اي حمار غيقول كونستونت، ار سي راه كونستونت و ام ديكلاريه كونستونت، ولكن هذا الي فاريابل. علاش الي فاريابل؟ لحقاش فيه لو طون ديما كيتبدل، غير وانا كنهضر كتكون داز وقيته. مزيان. هاد النوع ديال لي زيكواسيون باش يكون عندي شي حاجه فاريابل فوا شي حاجه كونستون كتعطيني شي حاجه كونستون ما يقدر يكون صحيح الا في حاله وحده. الا كان هذا انا نوضح لك. تخيل دابا انا جيت
وحطيت هنا شي حاجه اللي هي كونستونت، مثلا حطيت هنا 20 اللي كاين كونستونت، وجيت هنا حطيت شي حاجه كونستونت مثلا اللي هي 10، وقلت لك بدات تبدل ليا في هذا، مره حتى هنا ناقص 7، مره حتى هنا 3، مره حتى هنا 19، مره حتى هنا قلتلهم ماشي شغل، المهم لقى ليا 20. اش غادي يطرى ليك؟ غتقول لي ميسيون امبوسيبل، غتقول لي ما يمكنش سا سبو با. دونك اشنا هي الحاله فاش نقدر نفيكسي هذا ونفيكسي هذا ونفاغي هذا كيما بغيت؟ كاينه واحد الحاله الا كان هذا كيساوي 0 وهذا كيساوي 0، ديك الساعه بدل مع راسك هنا حط حتى الحاجه ما نعرف شنو، راه فوا 0 تعطيني 0، حط 1، حط ناقص 3، حط فاغي هذا كيما بغيتي، ضربو في لا كونستونت اللي هي 0 غتلقى توجور 0. دونك غايقول لك cette équation ne peut être vérifiée que si E moins B est égal 0. هذا معنى ان B هي E وزاد لنا غتلقى E est égal B. دونك انا لقيت B. الحاجه الثانيه لقيت B هي الاولى كزيرو. دونك ايضا هذا خصو يكون كيساوي 0. دونك غتكون عندي 1 moins RC fois M 1 moins RC fois M est égal 0. Ça veut dire أن 1 est égal RC fois M. شنو يعني أنه هبط لي RC لتحت غتلقى 1 سير RC اللي هي 1 سير طو، حيت قلنا RC هي طو هي M، ها حنا لقينا M. مزيان اش بقى؟ بقات il dépend des conditions initiales، كتعلق بالشروط البدئيه. مزيان حنا دابا لقينا E ولقينا M. دونك حنا عندنا واحد ليشيلون مونطون دو طونسيون، يعني في اللحظه تي كتساوي 0 ايسي في اللحظه تي كتساوي 0 هو 0. مزيان انا شنو عندي في ليكسبريسيون ايسي لي تي اللي عطاني هي ا اكسبونونسيال موان ام فوا تي بلس بي. لاش كتصلح هاد ليكسبريسيون اللي عطاني؟ اين فوا كنعطيها لا فالور دو تي كتعطي لي طونسيون في هذيك اللحظه في هذاك لو مومون. مفهوم؟ اذا ايسي في اللحظه تي كتساوي 0 باش نفهموا ما معنى ايشيلون مونطون دو طونسيون، يعني التوتر ايسي اونتر لي بون ديال ولا لي زارماتير ديال الكوندونساتور كيطلع من الفالور 0 حتى كيوصل لقيمه او، بحال كتشارجي البورطابل ديالك كيطلع من 0 حتى 100%. هذه رتبه صاعده للتوتر ايشيلون مونطون دو طونسيون. ايسي في اللحظه تي كتساوي 0 دونك هاد تي خصني نعطيها 0 غتكون ا اكسبونونسيال موان ام فوا 0 بلس بي. tout le monde connaît bien l'exponentielle de 0 تيجال 1. دونك هذا قلنا خصو يعطيني 0 لان هذه ايسي في اللحظه تي توصل 0 في البدايه. في البدايه كان لو كوندونساتور ديشارجي كومبليتمون ديشارجي، يعني لا طونسيون اونتر سي بون تيجال 0 كاع لا شارج ديالو كانت كتساوي 0. لو كوندونساتور كان خاوي في البدايه، لا شارج كي كتساوي سي فوا اي سي خاوي، يعني لا شارج ديالو كتساوي 0 معناه ان لا طونسيون ديالو كتساوي 0 لان لي كاباسيتي اللي toujours strictement supérieur à 0. La capacité d'un condensateur c'est un terme toujours strictement positif, mais qu'est-ce qu'on voit qu'il s'en est فهموني؟ c'est bien. لأن l'exponentielle de 0 ça veut dire 1، يعني l'exponentielle de 0 ça veut dire 1 معنى a plus b est égal 0 معنى ذلك أن a est égal moins b. مخيرة دوزنا عليها غير moins b و b هو اش؟ هو e. إذا a كيساوي moins e. مزيان اسيدي ملي لقيتي ا كتساوي موان او فينيتو لو طرافاي لقينا لي تروا كونستونت، لقينا ام كتساوي 1 على ار سي سافو دير ان سيرتو، لقينا بي ايتيغال او ولقينا ا ايتيغال موان او. مزيان اش كترجع دير؟ كترجع لهادي ياك وتعوض كل حاجه بما يناسبها. هاد ا غنعوضوه بناقص او اكسبونونسيال، هاد ناقص ام غتعوض بواحد على طو والتي ها هي، وبي غيتعوض او، بي غيتعوض او عفوا. دونك ايسي لي تي ملي كنعملو او فاكتوريزون بار او ها هي او فاكتور كومان عامل مشترك. دونك غنعمل او
إلا بديت من هنا اش بقى هنا خديت او بقى 1 موان اكسبونونسيال تي فوا 1 هي تي سير طو وغادي نلقاو داك الحل اللي عطاني في الاول جاهز اللي قال لي فيه فيريفي بان هذا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. Maintenant, passons à l'expression de l'intensité de courant I. Donc, il a pris l'expression de I. L'expression de I, dis-moi toujours dans le cas d'un échelle de tension montant, il était كنعرفوا أن I كتساوي اش؟ كنعرفوا أن ديك I هي اش؟ هي سي فوا دي لي سي سير دي تي. مزيان ها هي اي سي شتيها خصنا نديرو لا فارياسيون ديالها دي لي سي سير دي تي بشويه علينا باش من فورميل غادي نديريفيوها تعال نتحدث. دونك هاد او سيتي كونستونت عاوتاني غنديريفيوها بلا فورميل ك فوا هادي غتمثل ليا اف غتمثل ليا لا بارتي فاريابل وهادي لا بارتي كونستونت وانتوما كتعرفوا كررت ان ك فوا اف بريم ايتيغال ك فوا اف بريم يعني ك خارج لا ديريفاسيون و اف كتديريفا. مزيان الان هاد او غتبقى لا ديريفاسيون ديال واحد شحال كتساوي زيرو وقبيله وريت لكم كيفاش ديريفينا هادي حتى نزلت لي هنا ناقص واحد على طو نزلت لي قبيله ناقص واحد على طو وداك ناقص واحد على طو يتلاقى مع ناقص يعطيني زائد واحد على طو اكسبونونسيال ناقص تي على طو. اذا غنلقاو في الاخر او اللي ما عقلش راه يمكن يتيليشارجي الفيديو ولا يرجع للور بلا ما نعاود باش ما نطولوش الفيديو. دونك او فوا ان سير طو اكسبونونسيال ديال ناقص تي سير طو. مزيان هذا هو دي لي سي سير دي تي دابا غادي نجيو نعوضو هنا غنلقاو اي كتساوي اش سي وبلاص دي لي سي على دي تي غنعوضو هادشي اللي لقينا هنا غنلقاو او وغادي نلقاو ان سير طو اكسبونونسيال ديال موان تي سير طو. متفقين؟ دونك هادي سي فوا او هاد الطو اللي هنا اشنا هي كنعرفوا ان الطو هي ار فوا سي اكسبونونسيال ديال اش؟ ديال ناقص تي سير طو. دونك il était اش غتساوي؟ دابا غنختزل هنا السي مع هنا السي و او فواحد هي او على ار اكسبونونسيال ديال موان تي سير طو وحنا حصلنا على ليكسبريسيون ديال لانتونسيتي دي كورون دون لو كا دان échelon montant de tension. شكرا لمتابعتكم أسرة غاك فاسيل تابعونا في الجزء الثالث لنكمل الدرس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.